احنا ديما الاسم عنده قيمه، مثلا كي تسمع هي كلمة متداوله يصير على الرجال، احنا حبينا نعملوا يصير على النساء. لطفي العماري ككاتب سيناريو خذا الفكرة نتاع انها امراه، المراة هي الام، هي الاخت، هي البنت، هي الصديقه، هي الزوجه. فالمراه هذه المضطهده، المراة هذه المقهوره بالسالسه، فحاول قدر الامكان انها الاضطهاد نتاعها هذاك، تعرضت للمظلمه، تعرضت لزوجها استغلها ابشع استغلال، مشات للخليج باش ترقص كيف كيف استغلوها ماديا ومعنويا. هذاك علاش معناها مساندة مطلقه للمراة في العمل هذايا. واختتام العرض يكون بتكريم لصدام حسين كرمز وكشهيد للامة. هذا علاش يصير عن نساء، خاطر هي الراقصه فنانة في نهاية الامر، هي مبدعة. مش راسي مقصد على ولكن انا علاش نعمل لهم تعليقه لا اله الا الله يغلو به والفرح عجبتها. شنو قلت لي فما يسوق فيها مالكية؟ تعرفني ما نفهم كان بالكشني ولغة السوق وتفاهم. يا منار كما تقول هي ولا هناش جابت حمواتك ولا جابت بيترباو في عز، ترباو وكملوا ولاو برشا هناشر وطراع وبرشا ديار وبرشا برطمانات، وشايف المنار وشايف المنزل وشايف يعمل العار. احبس ركز. اي هذاك بتاع واحد شاعر اديب يعمل الشعر ويكتب كتب. اي جانا نديرو. ايوه فتحنا له قضية. ايوه كيف احنا له قضية نستناوه يمشي يخلصنا. ايوه وجانا يا خويا. ايوه عامل لي كاسكيت هكا. فنانة، انت فنانة يا مدام. انت اللي ما نعرفكش. ما تعرفنيش، نزلت جديد، عداوني في التيك توك 3 مرات. يا سي ربي، عبعتولك شي اسد. الحياة FM، الإذاعة الأولى للصحة في تونس. الحياة FM.